بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. في الفيديو ده هفسر معاكم حلم رؤية المطر في المنام، وهو من الأحلام المبشرة بالخير بإذن الله، ويختلف التفسير على حسب حالة وشدة المطر في المنام. إذا رأى الشخص في المنام نزول مطر خفيف فذلك يدل على السعادة والرزق بإذن الله. أما إذا رأى مطر شديد في المنام فذلك يدل على فك الكرب وحل المشاكل. حلم نزول المطر للعزباء بشرى ليها بعريس صالح وعلى خلق جيدة، ويبشر رؤية المطر في المنام للمتزوجة بالخير والسعادة وقدوم رزق كبير. أما رؤية نزول المطر في المنام للحامل بيدل على ولادة سهلة وميسرة بإذن الله، وربنا هيرزقها بولد صالح. أما تفسير نزول المطر في المنام للرجل بيدل على إنهاء النزاع والخصومات التي توجد في حياته بينه وبين أحد قرايبه. والله أعلى وأعلم. يا رب أكون قدرت أفيدكم. اللي عايز أي تفسير حلم يكتب لي في التعليقات وأنا هرد عليه إن شاء الله.